وعدنا مع الدكتور خالد شخير المطيري. دكتور، شعارك الانتخابي شنو توصل من خلاله؟ شنو هو الشعار بالبداية؟ نعم. وشنو اللي تسعى لإيصاله من خلال الشعار؟ شعاري في البداية هو الكلمة لكم. أعتقد أن الحراك الشبابي الأخير اللي كان أو عبر عن استياء من المجلسين، صاحب السمو استجاب لرغبة الشباب وحل المجلسين ووضع القرار الآن للناخبين حتى يكون القرار لهم. طيب، هذا في ما يخص الشعار. نعم. ملفات أخرى غير موضوع تعديل الدستور أو تطويره؟ من أهم الملفات إن شاء الله راح أتناولها هي مفهوم العدالة الاجتماعية وتطبيقها في الكويت. أنا أعتقد أن هناك أمور كثيرة، يعني المادة 7 من الدستور نصت على أن العدالة والحرية والمساواة، بينما نجد أن لا يوجد عدالة ابتداء من توزيع الدوائر انتهاء من تقديم الخدمات في بعض المناطق. أنا وأنا جاي الاستديو قبل شوي كلمني أحد الأصدقاء وقال لي إحنا في منطقة أم الهيمان الصف العاشر في تقريبا ما يقارب 900 طالبة ينقلونهم في 25 باص يوميا من أم الهيمان إلى ثانوية لطيف الفارس أو مدرسة لطيف الفارس بالفعل. عفوا توضح الحالة مرة ثانية. 900 طالبة؟ 900 طالبة من طالبات أم الهيمان يسكنون أم الهيمان. طيب. ينقلهم 25 باص لأن ما لهم مدارس في أم الهيمان إلى منطقة فحيحيل في مدرسة لطيف الفارس. نعم. لما نتكلم عن مناطق سكنية في مثل منطقة الأحمدية أو منطقة الظهر 280 وبعض المناطق 600 و1000، أنا أعتقد أن هذا مفهوم ناقص للعدالة الاجتماعية. لما نتكلم عن قضايا كثيرة، لما نتكلم عن طالبين في كلية الحقوق تخرجوا من كلية الحقوق بجامعة الكويت بنفس المعدل، واحد منهم يدخل مثلا إلى جهة القضاء أو جهة وكيل النيابة يتقاضى راتب وقدره، وزميله في مقاعد الدراسة اللي تخرج بنفس المعدل موظف في إحدى الوزارات بنصف الراتب تقريبا. أنا أعتقد أن مفهوم العدالة الاجتماعية يجب أن يكون على رأس أولويات مرشحين في الانتخابات القادمة. دكتور، راح تدش انتخابات مستقل ولا في تحالف معين؟ لا إن شاء الله، لا بالنسبة أنا كتوجه مستقل. لكن في خوض الانتخابات لا، راح أكون إن شاء الله مع تحالف. طيب، يحكى أن لك ارتباط مع الحركة الدستورية الإسلامية أو حدث. نعم. مدى صحة هذا الكلام؟ لا أنا يعني دائما يعني كل المرشحين اللي كان لهم يعني في بداية حياتهم النقابية في الجامعة، اللي خاضوا الانتخابات سواء مع الائتلافية أو الاتحاد الإسلامي أو الوسط أو المستقلة، دائما الناس يربطون بين توجهك الطلابي وتوجهك السياسي. أنا أعتقد أن إذا كنا يعني نصنف التوجهات السياسية حسب التوجهات الطلابية لما كنا طلبة في الجامعة، أعتقد نص المرشحين الآن حدث. يعني نعم. معظم المرشحين. شنو كان توجهك في الجامعة دكتور؟ أنا كنت نائب رئيس اتحاد الطلبة في الجامعة وكنت قيادي في القائمة الائتلافية. نعم. لكن الناس يعني دائما يربطون، البعض يعني على حسن النية والبعض لحسابات انتخابية وتكتيكات يعني انتخابية. ما تقعد حاليا، نترك المرحلة الطلابية حاليا، ما في تواصل بينك من خلال اجتماعات او يعني منضم معهم تمثلهم؟ لا ابدا، ما لي اي اتصال بحدث ولا لي اي علاقه ولا ارتباط فيهم. انا مرشح مستقل اخوض الانتخابات بعد تزكيه قبيلتي، ممثل للدائره الخامسه، ولا لي اي انتماء لحدث. ووضحت لك انا السبب ان الناس تربط دائما بين ارتباطاتك في ايام الجامعه من خلال خوضك انتخابات في قائمة معينة وتربطها في توجهك السياسي. من خلال زيارتك للدواوين. وطبعا يعني قضية الإيداعات المليونية لا يغفل عنها حتى مو المهتم بالسياسة، حتى الشباب من نساء وأطفال ورجال أيضا كبار. أثر هذا الموضوع عند المواطن العادي وثقته في المؤسسة التشريعية ورجال السياسة في تغير ولا لا؟ يعني شايفينها حالة شاذة نوعا ما. لا هي شوف لازم نأكد على نقطة مهمة. سلبيات الفضيحة المليونية والإيداعات المليونية لا شك أن أنا أعتقد من وجهة نظري أن ما حدث مع النواب هذا كان يحدث طوال السنوات السابقة، ولكن يعني المجالس السابقة كنا نسمع هالكلام.
والله نسمع ان مثلا حتى في مجالس الثمانينات وفي التسعينات ان النائب الفلاني صوت مع الحكومه حتى وعطوه مبلغ وقدره. الجميل في الموضوع الاذاعات المليونيه ان الشارع كله انتفض. فانا اعتقد ان موضوع الاذاعات المليونيه اعتقد ان دكتور خلينا نوضح. ذكرت يعني من خلال حديثك انت تشوف ان هذا الموضوع كان موجود من زمان. نعم. ولكن ظهر الحين. ليش الشارع انتفض؟ ليش الشارع انتفض؟ انا اشوف ان شو اللي سبب النقل لدى الشارع في التعبير عن رايه في هذا الموضوع؟ تزامن الفساد الحكومي، مدافعه النواب اللي عليهم شبهات عن رئيس الحكومة والحكومة في الفترة السابقة. تفاجأ الشعب الكويتي أن هذا الدفاع لم يكن بدافع اقتناع برئيس الوزراء أو بحكومته. فبعد ذلك تبين يعني بعد الإذاعات أن القضية ما هي قضية قناعات. نسمع كنا كثير من النواب كانوا يتكلمون أن يا جماعة ذولي المؤزمين، إحنا صوت العقل في المجلس، لازم نهدي، الكويت تحتاج أكثر. وكثير أو كل المحولين إلى النيابة كانوا يتكلمون بهذا المنطق. فأنا أقول لك أن الشيء الجميل في هذا الموضوع أن أعتقد أن سوف نضع نقطة خلف رشوة النواب في المجالس السابقة. يعني لن يتكرر الموضوع. يعني أنت تشوف أن اللي صار وضع حد. وضع حد، نعم. مو مجرد اكتشاف لقضية، ولكن وضع حد. نعم، هذه القضية موجودة أعتقد من زمان. شو اللي يخليك متأكد دكتور من هذا الشيء؟ متأكد من شنو؟ متأكد أن دام أنت تشوف أن في استمرارية لهذا الموضوع، وأنه مو حالة واحدة أو يعني موضوع أو يعني قضية شاذة طلعت فجأة. شو اللي يخليك متأكد أن اللي حصل من الشارع والتصادم مع هذه القضية ورفض الشديد لها راح يحط حد؟ احنا ترى في مجتمع صغير يعني، ونعرف أن ودائما نسمع في الدواوين وفي أن فلان دخل المجلس مواطن بسيط ودخل دورة أو دورتين ومن ثم صار عنده أموال. فكنا نسمع، ما كان عندنا يقين أن فلان قبض أو فلان أعطته الحكومة بشكل رسمي. هذا الكلام يعني أعتقد أنه من المجالس السابقة كلها. لكن ميزة أو الإيجابية لاكتشاف جريمة الإذاعات المليونية أن وضعنا نقطة ولن تتكرر في الفترات السابقة، لأن الشعب الآن انتبه. ليش الآن الشعب انتبه؟ لأن تزامن كشف الإذاعات المليونية مع الفساد المستشري في مؤسسات الدولة من قبل الحكومة، عدم احترام الحكومة للدستور. كل هذه الأسباب تجمعت. فأنا أعتقد أن في المجالس السابقة الإذاعات المليونية لن تكون موجودة في المجالس. ذكرت نقطة مهمة دكتور، أن يعني المجتمع الكويتي صغير ويقول أن فلان دش المجلس ما عنده شيء. نعم. وطلع بثروة. إذن في تأثير لدى الناخبين في هذه القضية، في تأثير يعني أحدثت تأثير على الناخب. أنا بسألك سؤال بدون ذكر اسماء. في نواب الآن يعني بدون ذكر اسماء حتى لا نكون جاي نعمل دعاية لفلان أو فلان، في أسماء ما حد يختلف عليها، لأن نعرف أن هذا النائب دخل المجلس بحالة مادية معينة ولا زال مستمر على هذه الحالة المادية. بينما نائب آخر ومثل ما قلت لك المجتمع الكويتي صغير يعني كان في حالة مادية معينة والآن يتكلم عن الملايين فأنا أعتقد أن الشعب انتبه وصار واعي. نعم. أن الآن لن نقبل في قضية رشاوي، لن نقبل في قضية غسيل أموال النواب، لن نقبل في قضية إذاعات مليونية مثل التي حدثت. طيب. فبالتالي ميزة هذا احنا دائما ننظر للأمور بشكل إيجابي. أنا من وجهة نظري الخاصة أن القضية الإذاعات المليونية الأخيرة سوف تضع حد لهذه التجاوزات في المجالس القادمة. نعم.